هالجمعة 11 آب موعدكم مع نقل مباشر لمهرجانات القبيات الدولية مع وائل كفوري. مش عم بقدر اني انسى ذكرياتي، انت منك خرج الحب وما خلقتي تتعيشي بقلب، قديش بكتاب الوفا حفظتك كله اختفى، ما حفظتي منه حرف. الصيف أحلى بلبنان، الجمعة 9:30 المساء على MTV. بجناح الليل.